هيشر وإيقاف شخصين آخرين بالمنطقة نفسها، وتتواصل تحريات لمعرفة ما إذا كانت هناك علاقة بين الموقوفين والأسلحة المحجوزة. هنا بنهج الشهيد هشام الميموني بالمنيهلة من ولاية أريانا، تمكنت وحدات الحرس الوطني مساء أمس من حجز كمية من قطع السلاح في مستودع بأحد المنازل، خبر فاجأ أهل الحي. ما رينا شيء الناس تخادم تمشي لي تروح لناس الزواوله ما يخدم على رواحها، حاجه دي تفاجئنا بها، استغربنا فيها اللي حي عربي كما في سلاح. نعرفوها عنده مده يخدم في الماء وفي الواحد في الجازوز متحكي شهرين 3 شهور حاجه كيف هناك. الأسلحة المحجوزة تم نقلها إلى الإدارة العامة للحرس الوطني بالعوينة، أسلحة متنوعة وخطيرة، إضافة إلى سيارة تابعة لمؤسسة عمومية تم حجزها بالمستودع نفسه. هذا جهد متواصل من الوحدات الأمنية لردع وتعقب الجرائم الإرهابية، تعقب الأسلحة اللي ممكن أطراف أو عناصر تحاول تتحوز بها أو تخفيها لاستغلالها لأغراض. ما نتصورش أسلحة يكون ديما الغرض منه غرض إرهابي وغرض غير سلمي. أسلحة فما قذائف من نوع الار بي جي، فما قطع أسلحة نتاع كلاشينكوف، فما مواد متفجرة من نوع تي ان تي، فما رومانات يدوية لجروناد، ذخائر معناتها ليبال نتاع أسلحة. كما تمكنت وحدة الحرس الوطني ووحدات مختصة من الأمن من إيقاف 13 شخصا، من بينهم 11 تحصلوا بجامع النور بدوار هيشر من ولاية منوبة، وتم ضبط كمية كبيرة من الأسلحة البيضاء المختلفة. توانسة كلهم، توانسة فيهم عناصر معناتها تنتمي لتيار ديني متشدد، والتحريات كما قلنا باش توضح لنا الموضوع بأكثر تفاصيل. واستنادا إلى وزارة الداخلية، فإن 6 أشخاص ضمن الموقوفين هم من المفتش عنهم في قضايا حق عام من قبيل العنف والسرقة والاعتداء على الأملاك. وقامت فرقة من الحرس الوطني والشرطة العدلية بسيدي بوزيد بمطاردة مجموعة من الملتحين على حد وصف شهود عيان، وذلك بالقرب من معهد السبالة. المطاردة تخللتها عملية إطلاق نار من طرف أعوان الحرس، ولاذت خلالها المجموعة بالفرار إلى مدينة سبيتلة، هذا وما تزال عملية البحث عنهم جارية. احنا فهمني نخدموا في ديسي الداخل، ما رعانا الا فهمتي بعد في التلامذه والى اخره، ما رعانا الا فهمني الحاكم يجري على هذوما الارهابيين، اطلق النار الحاكم فهمني عليهم، جاتنا كرتوشه فهمني في سال 24 وانا واقف من بعد في التلامذه والى اخره، قريب تضربنا، ثم ياسر تلامذه داخل والى اخره، وقع هلع فهمني وعياط وحصه فهمني في ديسي والى اخره فهمني. وللمزيد من التفاصيل حول هذا الموضوع معنا عبر الهاتف سيد خالد طروش، رئيس مكتب الإعلام والاتصال بوزارة الداخلية. سيد خالد، ما هي آخر التطورات بخصوص عملية المطاردة هذه؟ شكرا. عملية المطاردة تواصلت للسيارة المشبوهة هذه اللي كما قلت وحدات من الحرس الوطني حاولت توقفها في منطقة سبلة ولاد عسكر بولاية سيدي بوزيد، لكن فرت السيارة وتم إطلاق النار عليها وفرت، فتمت مطاردتها، مع العلم أنه تم إلقاء القبض على أحد الأشخاص، ويبدو كانوا على موعد الشخص هذايا مع العناصر اللي كانت في السيارة. وتمت مطاردة السيارة، وآخر المعطيات اللي بلغتني وأنه في حدود الساعة 7 وصلت السيارة إلى مدينة سيدي بوزيد، وتم تبادل إطلاق النار بين الراكبين متاعها والوحدات الأمنية. وهنا سجلنا إصابة لأحد أعوان الأمن برتبة مفتش شرطة أول على مستوى الكتف، وإن شاء الله لاباس، حالته تبدو لاباس إن شاء الله. وفروا هما من السيارة بعد تبادل إطلاق النار، فروا من السيارة اللي تم تأمينها من قبل الوحدات الأمنية، ولاذوا بالفرار حسب المعطيات اللي عندي، وأنهم تحصنوا داخل أحد المساجد بالمدينة. وقعد وحدات من الأمنية من الحرس والشرطة مع تعزيزات عسكرية قاعدة تطوق المنطقة، إن شاء الله قصد إلقاء القبض على العناصر. نعم، بالنسبة للأسلحة سيد خالد، يعني هل هناك أسلحة في السيارة يعني التي تم تأميمها؟
ما عنديش معطيات، يبدو الأسلحة عندهم هما، أنا شخصيا ما عنديش معطيات، والعملية هذه ككل تندرج في إطار العمليات الأمنية المتواصلة منذ مدة والمتعلقة بملاحقة العناصر المسلحة المتحصنة بجبال قسرين، إذا اللي وقتها تم إلقاء القبض على عدد منهم في جهة قسرين في أواخر شهر ديسمبر. العمليات الأمنية الخاصة هذوما متواصلة، والسيارة هذه العناصر اللي فيها يبدو ينتميوا للعناصر المسلحة هذوما والعناصر الإرهابية هذوما. نعم، سيد خالد طروش رئيس مكتب الإعلام والاتصال بوزارة الداخلية، شكرا لك.